مساء الخير عليكم حباباتي. جيسبر كو كاع راكو لاباس. اليوم رحت درت دي كورس. شريت، قلت نتقاسم معاكم واش شريت باش تشوفوا. شريت لو جافيل هو الاول، ومن بعد شريت هنا الصابون دوف، وشريت هنا دو ميال هايليك العسل هذه هايله. وشريت لا موتارد. En même temps شريت سكر غلاسي، سكر غلاسي j'ai acheté. وشريت دو نوتيلا، دو بو دو نوتيلا. وشريت كيندر pour ma fille. وشريت شامبوان الساف لي دو. وشريت هنايا عندي هادوما تاع طراشن نغسل بهم طراشن امان. هنايا سي ان جيل à laver à la main. Franchement sans frotter, même هنا sans frotter هاوليك تاني. Franchement ils sont très bien هادوما لي جيل تاع طراشن. en même temps j'ai acheté هنايا جيل دوش، هنايا كراميل، جيل دوش تاع كراميل il est magnifique يريح واحد الريحه توب. وهنايا شريت un autre parfum aussi à la barbe à papa. وهنايا جي اشتي واحد الجل تغسلوا لي كوم كي تغسلوا لي كوفرتور بلا ليسيف على ماشين. ديروا هذايا باش تقعد لكم لا كوفرتور تاعكم تريح. نتعملك حبيبات هاهم هامليك تعرفوا هايلين. ديجا الريحه راهي تعطي الله يبارك. تلقاوه بيتيتر في الجزائر، انا نقول تلقاو في القبه وين لي غروسيس تاع القبه تلقاوهم هذا الشيء. ان طون شريت شوفوا هنايا باش نديرو فيهم لي بوجي. قلت اتون جي في برون سا كوم دي سو زعما تحطي البوجي تاعك. جا اشتي دو. هذه هي اللي شريت اليوم. واش درت لي كورس قلت نقسم معاكم حباباتي هاد لي كورس. وراح ندير معاكم اليوم البغرير، وراح ندير معاكم لو بان دو همبرغر لي ميني همبرغر، ومن بعد نديرو لكم. هنا كيما قلت لكم راح ندير البغرير. هنا وجدت دقيق هاوليك سمول فان رقيق. هنا عندي الخميره، هنا عندي السكر، هنا عندي الملح، هنا عندي الفارينه، هنا عندي لا لوفير، وهنا عندي الماء تياد. اون فا كومونسي. انا حبيت نكيل بهذا لوفير تاعي ونديرهم في حنكومونسي بهذا لوفير تاعي. هذا هو راح ندير دو فيغ تاع السمول. ندير السمول جو ميكس. جو في فار اون كويير تاع الخميره نحطها هنا. en même temps ندير اون كويير تاع السكر. فوالا اون كويير تاع السكر هاهي. ومن بعد كي ندير نخلطها. ومن بعد ندير ان فيغ الماء لازم يكون تياد بور نسقو ان فيغ الخميره هذيك. نزيد لو دوزيام دو فيغ فوالا. ومن بعد تحكمي لو سمول تاعك تكيليه بهاد لو فيغ. دير ان فيغ تاع السمول، دو فيغ فوالا. ومن بعد نحكم هنايا. ومن بعد هنا نحكم نو ماشي رشاد سمحولي نحكم هنا ان باكي تاع لا لوفير. على لوفير شيميك نحكميها فوالا. تزيدي ديريها هنايا فوالا. ومن بعد تحكمي ان فيغ، ديري ان فيغ
تاع لا فارين توجور لو ميم فير لي تكيلي به السمول تكيلي به الفارينه تاعك. فوالا ها هي ان فير تاني ماهيش معمره، لازم نعمرها شويه. فوالا زيدي ارميه هنايا. فوالا نطفي مليح الكاس تاعك ومن بعد تحكمي غير باش تخلطي شويه هادو باش نزيدو نديرو مكونات كوم درنا تاع 2 فيغ تاع الماء تياد. وهذا الثالث هاوليك نديرو هنايا. شوفو نديرو غير من الفوق بلا ما نحلو ماء تياد واحد اخر يولو 3 فيغ تاع ماء تياد. فوالا ومن بعد ديري له رشه تاع الملح. فوالا الملح على فان. فوالا ومن بعد تميكسيه تميكسيه ومن بعد تحكموا. قلت لكم 3 ماء وزيدوا تحكموا نص كاس تاع الماء تزيدوا تحطوه من الفوق. هذا يعيطوا البغرير اكسبريس تمتم باش يجيكم مليح. نعجنو ونعاود نولي لكم. هاوليك هنايا شوفوا راح نكبوه هنايا باش نخليه يسوبوز. فوالا باش نخليه بيان يروبوزي واحد 15 مينوت 20 مينوت هكذا نخلوه بيان يروبوزي ونعاودو نولو ليه. مع نزيد نقول لكم على المقادير. جيسبر كو حكمتوا المقادير. قلت لكم هنايا سمول فين 2 فيغ. قلت لكم لو فيغ ها هو ومع 1 فيغ دو فارين ومع عندكم 1 كويير تاع الخماره تاع البولونجي وعندكم 1 كويير دو سكر. عندكم هنايا باكي تاع لا لوفير. ومن بعد على فين قاعدتك قلت لكم ديروا لو سيل. وهنايا عندكم 1 فيغ تاع الفارينه وعندكم 3 فيغ دو لو تياد اي ان دومي 3 اي دمي. هذا مكان وتخلوه يسوبوز ومن بعد نولو لكم. هنا كما قلت لكم راح ندير معكم ميني همبرغر. وميني همبرغر عندنا الفارينه عندنا الملح عندنا السكر عندنا الخميره تاع الخبز عندنا لو بور عندنا جون دوف وعندنا الحليب تياد. عندك المقادير. عندك 1 كويير تاع الخماره وبليجي تحطيها داخل البيتران بحال عجين فيه البيتران. وعندك 1 كويير تاع السكر. ديري 1 كويير تاع السكر. لو سيل سي ابري. عندك لا فارين 250 غرام دو فارين. راح نكيل معكم لا فارين هنايا. ها هي 200. قلت لكم ندير قلت لكم 200 غرام تاع لا فارين مع 500 صافي 250 غرام تاع لا فارين. تحطيهم في البيتران تاعك ودرنا 1 كويير تاع الخماره وقلت لكم 1 كويير تاع لو سكر. هنايا جو في ميلونجي تو غير بالعقل. كيما خلطت الفرينه مع مغرف تاع الخميره والمغرف تاع السكر. الحليب قلت لكم تياد غير بالعقل. شمخوا لا فارين تاعكم غير دوسمون. فوالا نعجنها ونعاود نولي لكم. كيما راكم تشوفوها هنايا هايليك راهي هايليك. راح ندير لها الملح باسكو ما درت لكمش الملح غير قلت لكم لازم نديروا الملح. فوالا نورمالمون هاد الكميه تاع الملح تكفيني. مع نعاود نهبط لو بيتران تاعي يعاود يعجنها لي. امام طون هنا نزيد ندير
صفر تاع البيض. هاوليك نحطو كومبلي فوالا، ونخليها الزيت يعجنهولي الفكره. هنا كما راكم تشوفوا فيها راهي هنايا عجنت لي تري بيان. نحل لكم باش تشوفوا. بسم الله. هاي ليك شوفوا هاي تري بيان. شوفوا كيما نحبها انا. واش هنا ندير لها 500 غرام تاع لو بور، نزيد نرمي لها لو بور ونعجنها ونعاود نولي ليكم. وهنا البغلات قلت لكم يربوزي 10 مينوت 15 مينوت هكذا. تحكموا المقله تاعكم كيما تكونوا، ولا طاجين ولا جو سي با، تخلوهم بيان تسخن وتحكموا. كيما انا دوك نحكم ندير البغلات تاعي على وجه نحطوها فوق النار تطيب هكذا، وكي نجي نحيها نعاود لكم. هاي ليك فوالا كي طيب شاك فوا نقولكم ديروها هنايا امام طون غير يخرجوا البغلير تاعكم. ماذا بكم تكون عندكم زبده دايبه وتكونوا كاع عيتيك درتوها بالزبده. كاين اللي يحب يدير زبده وكاين اللي ما يحبش. ديري منا وديري منا تاني. ما من اللور لازم تشبعيها زبده باش يجيك البغلير تاعك شباب. انا نكمل نطيبهم ونعاود نولي لكم ان شاء الله. كما راكم تشوفوا هاني بيتخا راهي عجنتو البيتخا. دوكا راح نقسم لي ميني. قلت لكم سي دي ميني، ما حاش نديرهم بزاف كبار، نحطهم يسرو بوزاو. نعاود نقطع الوحده قدامكم. بعدهم على بعضهم باسكو ما كاينش بزاف، ومن بعد كي يتربوزاو يزيدوا يطلعوا ونعاود نولي لكم. فوالا هاوليك خمر طلع شويه. راح ندير له البيض. خرجوا لي غير بحبات انايا. فوالا نديروا لهم البيض. هذه بالعاني درتها كبيره، انا حبيت نديرها كبيره. درت وحده زوج صغيورين وزوج كبيرين. وهنا اللي يحب يزين الساندويتش واللي ما يحبش الساندويتش ما ياكلوش كيما تحبوا. ندخلهم للفرن نعاود نولي لكم. شوفوا كيما درنا البغلير. هاوليك البغلير شوفوا نقطع معكم حبيبه. شوفوا شحال يجي، شوفوا شحال يجي البغلير وهذه الكلاب. شوفوا فوالا دهنيه بالزبده. ومن بعد اللي يحب ياكلو بالعسل واللي يحب ياكلو بالنيتيلا كما تحبوا. مع لي همبرغر اللي درت لكم انا كنت درت زوج كبار واش عليه، ودرت هو ميني هادو نكوبيها معاكم. هاهم نكتابو نحلها معاكم. شوفوا شحال راهو سخون هذا ونخرجته مي قلت باش نكوبيه معاكم. شوفوا الداخل، شوفوا شحال راهو هايل. نقول لكم جربوه وما تندموش وديروا ليه هكا. هيا بقى على خير.